سمعتي بهاد المثل؟ خوك في الحرفة عدوك، ماشي حيت ما كيبغيكش ولكن حيت باغي بلاصتك. سمعتي بهاد المثل؟ خوك في الحرفة عدوك، ماشي حيت ما كيبغيكش ولكن حيت باغي بلاصتك. السر اللي كتقولي ليها اليوم حكاية، غدا إشاعة، بعد غدا تقرير. الخدمة ما فيهاش صاحبات، فيها زميلات، وفيها اللي كيتسنى الزلة ضحكي. تعاملي مزيان، ولكن سرك، حياتك، دموعك خليهم في الدار ماشي في الخدمة. في الخدمة قلبك خليه في جيبك وعقلك هو اللي سواق. إلا توافقيني الرأي ديري like، وإلا عايشة هاد الشي دابا الله يفرج عليك، وإلا سبق ليك عشت هاد الشي كتبيه وخلي غيرك يفهم قبل ما يتضر.